مغاربة داخل المغرب وخارج المغرب. اليوم حنا واقفين في الروح ديال الدار البيضاء، الروح فين تزاد عبد الله زكي. اليوم انا فرحانه بان مدينه الدار البيضاء حلت لينا الباب، وحنا واقفين اليوم هنا في الكاتدرائيه وفي الروح ديال الدار البيضاء اللي الوالد زاد هنايا وكبر هنايا. دونك هذا شرف ليا. من قبل الوقت اللي كنت كنجري على الارث ديال الوالد في هولندا ووصلته واسستو لواحد المرتبه زوينه وكبيره، ملي كتجي البلاد ديالك وكيحلوا لك الباب. واليوم حنايا حاضرين في هذا التكريم وكيشرفونا الناس، كيشرفونا الفنانه، كيشرفونا العائله، كيشرفونا الحباب وكاع الناس اللي كيعرفوا الوالد. هذا شرف كبير. دونك انايا ملي بديت باش نوفي العهد الوالد وبغيت نقسم هذا الشيء مع العالم، هذا الفن ديالو، كانت عندي امنيه باش نوقف وناخذ واحد الاعتراف من المغرب. الوالد كفنان، الوالد كشخص، الوالد كان خدام هنايا وتوا دار زعما الحق ديالو في هذه البلاد. ملي كتجي بحال هكا ما نقدرش نعبر لكم، انا فرحانه بزاف. في الاول جاتني، باقي ما عرفتش، حيت كان واحد التكريم اول في المسرح محمد الخامس في مدينه الرباط، وباقي ما كنتش عارف زعما، ما عمري درت شي خدمه زعما بيني وبين هولندا، على مثلا على شي اكسبوزيسيون ولا شرفت الوالد. دونك كانت اول مره، ما كانش عندي واحد الاكسبيريونس باش غادي نعرف. ولكن من بعد ملي حلات ليا السيده العمده نبيله الرميلي وعادي العطا، حلوا ليا الباب وكنحس بهم دابا راه ماشي غير عادي بحال خويا ولا الرئيس، خدمنا من القلب وخدمنا بكل شيء. لقينا الاصدقاء ديالو في المدينه القديمه اللي زادونا حوايج جداد اللي ما كنتش كنعرفهم انا على با. تلاقيت مع ناس جداد اللي عاوتاني عاودوا ليا حوايج عاوتاني على الوالد اللي ما عمري كنت عارفاهم. دونك هادو بحال كتشوفي الوالد الله يرحمه واخا ما بقاش، في نفس الوقت هو حي وسط منا. دونك راه كتحسي بواحد، انا فخوره ليا. هادي غنجاوبك عليها. هاد الكنز حنا المجتمع الاكثريه نهضروا في الواقع، كنكونوا كنهضروا على الماده ولا كنهضروا على الفلوس ولا لا بغيتي دير شي خدمه بشحال غديرها ليا. هادشي دابا اللي كنهضروا عليه ما كنهضروش على فلوس، هادشي كنهضروا عليه الروح ديالنا والقلب ديالنا والوطنيه ديالنا حنا كمغاربه. ها علاش كنهضروا؟ هذا واحد الاوفر اللي كيعبر على واحد سيره الحياه ديال واحد الانسان اللي ما كناش عارفينه وكان عايش مع جنب الحيط وفي الخفيه، ولكن خلى لينا واحد الميساج كبير في اللوان بالصوت باللي الطابلو ديالو. دونك انا بغيت نعبر ماشي كلشي فيها فلوس، هذه راه ما فيهاش الثمن ديالها.